يا سلام، ده احنا لينا الشرف والله. اصلا لو عايز الفستان كله هو موجود عند مي علام دلوقتي، ومتاح للايجار كمان. يعني اي حد عايز يأجره هيلاقيه في الاتelier عند مي علام. لا انتوا فاهمين غلط، هو مش بيقول لي انا بس ماما يا ابني، بس بقى. تاتا تاتا. هو مش بيقول لي انا بس ماما، هو عنده اي انثى ماما واي ذكر بابا. هو ما بيقولش غير ماما وبابا. ف يعني مش انا اللي بيقول لي ماما بالاخص يعني. فاحنا بنحاول نعلمه. لسه نور صاحبتي كانت عندي من يومين، فبتقولي ان هي سألت في الكلية يعني على الدراسات العليا وكده. نفسي اعمل دراسات عليا قوي، ماجستير بقى والحاجات دي كلها. وبين بقى ان انا اعملها دلوقتي او اعملها بعد الجواز. اما اخدت رأي احمد امبارح قال لي خليكي ونعملها في بيتنا وبتاع واساعدك وبتاع. وبين ان انا خايفة المسؤولية تاخدني فما اعملهاش، فعايزة اعملها دلوقتي. فلسه ما قررتش اعملها دلوقتي ولا اعملها بعدين. لسه ما قررتش. بحس رمية البوكيه دي اصلا دي بتاعة الفرح اساسا، ودي كانت خطوبة، بس بحسها فيها نوع من انواع التفرقة العنصرية. يعني انا ليه ابقى عايزة واحدة بس دون عن كل البنات اللي لسه مش متجوزة في الفرح تبقى واحدة بس هي المتجوزة؟ لا انا في فرحي مش هعمل كده الصراحة. مش اقول هعمل ايه، هقول هعمل ايه. البوكيه بتاعي مثلا ممكن اديه لاختي او لحد قريب مني قوي لسه ما اتجوزش، وهعمل بوكيهات صغننه لبقيه البنات اللي ما اتجوزتش عشان تبقى كل البنات خدت ورد. ليه نفضل واحده بس في الفرح كله على كل الموجودين؟ ليه التفرقه العنصريه؟ في الخطوبه كنت حاسه ان انا في حفله ومبسوطه. ماما تاني. بعد ما روحت بقى قعدت مع نفسي كده على السرير، حسيت اللي هو ايه دي، وايه اللي انا داخله عليه، وايه اللي بنعمل، ايه اللي بعمله ده. وخصوصا ان انا ما اتكلمتش معاكم في الموضوع ده قبل كده، بس انا كان عندي احساس او كنت شايفه ان انا بسبب حاجات كتيره يعني بتحصل حواليا ان انا مش هتجوز دلوقتي خالص، ولا هرتبط دلوقتي خالص، ولا هتخطب دلوقتي خالص، ولا اي حاجه دلوقتي خالص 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 خالص. فكل حاجه جت فجاه، فاللي هو انا قاعده كده اللي هو انا مش مستوعبه يا جماعه احنا بنعمل ايه. حلاوة البدايات دي بعد كده هتروحي بالبيجامة والله. بس هخليكي يعني ترضي نفسك ان الجامعة بيجيب لها ميك اب ولبس جديد والكلام ده كله. وهشوفك بقى كمان بعد شهر من دخول الجامعة مثلا وانتي بالسويت بانس ونازلة بالبيجامة حرفيا. انتي ممكن تجيبي كونسيلر يكون حلو للاستخدام اليومي، ممكن فيتمي مثلا. ماسكارا حلوة. بلاشر بينك لذيذ كده ينفع للاستخدام الصبح وليب جلوس كده، او ليب بالم كده تنتد تكون حلوة. بس شكرا. اصلا مع الحر والشمس والعرق وبتاع مش هتحطي اي حاجة من الحاجات دي بعد كده. انت جيتي للشخص الغلط. انا واحدة دماغي ما بتوقفش تفكير في كل حاجة بقى في الحياة، وكل حاجة مع بعضها. فلدرجة ان انا وصلت لمرحلة ان انا خلاص اتعودت، فما بقتش حاجة تضايقني. خلاص انا اتعودت او عقلي اتعود ان هو دايما شغال، دماغي اتعودت ان هي دايما شغال. فما بقتش حاجة تزعجني. فاهمين قصدي؟ يا حبيبي انا مش ماما، لازم ده كمان يتعود ان في ماما وبابا اتنين، بس انا مش ماما. قول تأتأ كنت بتقولها. لا والله لسه ما عملتش اي حاجة، بس بدأنا بقى ندور على الماتيريالز والكلام ده كله. بحيث ان احنا يجي علينا وقت كده اللي هو يلا خلاص نخلص كل حاجة مرة واحدة. مش حابين اننا نعمل حاجة ونسيبها، ونعمل حاجة ونسيبها، ونرجع نعمل حاجة ونسيبها. حابين ان احنا لما نبدأ فيها نخلص كل حاجة فيها مرة واحدة و... وكده يعني. فدعولنا بقى ربنا يسهل الحال كده. حسيت تركيزي مع أعداء الفرحة وأعداء النجاح والمرضى النفسيين هيضيع عليا حاجات كتيرة قوي حلوة أنا ممكن استمتع بيها عادي جدا، وممكن اتبسط بيها عادي جدا وطز في أي حد مش عاجبه. طالما أنا مبسوطة يبقى خلاص. طالما في جزء أكبر فرحان بيا ومبسوط معايا والكلام ده، فهشغل بالي بقلة قليلة ليه. صراحة ده تفكيري آخر فترة. واللي حواليا مشجعيني على ده كمان.
اهلي واحمد وكده مشجعيني جدا على ده، اللي هو طز واتبسطي، فطز وهتبسط.